سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش خباركم؟ الوغ كيف ما وعدتكم درت لكم هاد لا فيديو باش نناقشوا كيفاش ممكن نساعدوا وليداتنا في لا ليكتور. اشنا هما لي زيتاب اللي خصنا نتبعوا. بغيت ندير لايف ولكن الوقت ما كيساعدش، اون بليس البنات ما تجمعوش. الوغ قررت ندير غير فيديو وهكا غيبقى انغوجيستري. الوغ اول حاجه خصنا نبداو بها مع الوليدات هي الالفابي. يعني خاص الوليدات يحفظوا 26 lettres de l'alphabet A B C D E F G etc. 26 lettres خاصهم يحفظوهم، ماشي غير اون اوردر، يحفظوهم حتى اون ديزوردر. يعني ماشي يحفظهم لي A B C D متابعين، الا خربقتهم ليه ما يعرفش. خاصو يحفظهم باغ كور، وحتى الا عطيتو اي لتر يعرفها. يعني ماشي بالضروره يكونوا مرتبين، عادي يعرفهم ليا. هذه ليطاب الاولى، يحفظ ليا الالفابي ماشي غير اون اوردر، ولكن حتى الا عطيتهم ليه مخربقين. دوزيام ايتاب هي ان الولد خصو يفرق ما بين لي كونسون و لي فويال. لي كونسون il y en a 20 و لي فويال il y en a 6. لي كونسون هما الحروف الثابته، يعني اللي ما كيغيروا حتى شي حاجه في باغ اكزومبل بي سي دي اف. و لي فويال هما الحروف المتحركه في الفرنسي، يعني بحال ا كتعطينا الفتحه، اي كتعطينا الكسره اكسيتيرا. يعني عندنا لي سي فويال هما ا او اي او يو ايغريك. ولي كونسون il y en a 20. وكان انسيستي على هاد ليطاب هادي لان الولد ضروري خصو يفرق ما بين لي كونسون ولي فويال، حيت هادشي غادي يساعدو في قواعد اخرين غادي يعرفهم من بعد. الوغ ملي ضبط ليا لي لتر دالفابي ويفرق ما بيناتهم، يعرف لي كونسون ولي فويال، خصني ندوز ليطاب الثالثه اللي هي نبدا نخدم معاه لي سون. comment peut-on écrire ou bien avoir le son S. Par exemple le son S نقدر نكتبه ب S ولا ب 2 S entre deux voyelles، هادشي غنشوفوه من بعد ان شاء الله، ولا ب C ولا ب C avec la cédille. Par exemple C avec E ça donne SE, C avec I ça donne SI, C avec Y ça donne SI. ولكن C avec A ça donne K, C avec O ça donne CO, C avec U ça donne Q. الوغ انا الا بغيت لو سون س خاصني لا سيديل. هاد لو بوتي تريك هذا كيتسمى لا سيديل. سي افيك ا اي لا سيديل سا دون سا، سي افيك او اي لا سيديل سا دون سو، سي افيك يو اي لا سيديل سا دون سو. وكاينين دي سون اخرين اللي خصهم يعرفوهم، انا كتبت غير شي وحدين فيهم. باغ اكزومبل ناخذ لو سون او، يمكن نكتبو سوا افيك لا لتر او، سوا افيك ا يو، سوا افيك او ا يو. او او او، ولو سيني ديالو ولا الرمز باش كنرمزو ليه بهذا الشكل هذا. لو سون 1 كيتكتب اما باي ان ولا باي ام، ولا زدت ا هنايا ولا او كيبقى كيتسمى 1 1 1 1. هادو لي سون اللي خصهم يتخدموا مع الوليدات في المرحله الثالثه، او ميم طون نخدموا معاهم طابلو كومبيناتوار. شنو هو الطابلو كومبيناتوار؟ يعني هاد لي سون اللي كنتعرفوا عليهم. باغ اكزومبل ها هو عندي هنايا واحد الطابلو، هنايا عندي لو سون او. باغ اكزومبل هنا اشنو كندير لا كومبينيزون. هنا عندي لا لتر ال افيك او ça donne l'eau. L'eau, l'eau. L avec ou, ça donne l'ou. L avec a, ça donne les. Et ainsi de suite. يعني كنخدموا معاهم هاد لو طابلو كومبيناتوار en même temps مع لي سون. كاتريام ايتاب واللي هي يعني كندوزو لا ليكتور، ولكن ماشي كنبداو الولد مثلا بغى يقرا لنا لاندي ما عرفش كنصححها ليه كيعاودها مورايا لاندي وصافي درنا لا ليكتور. لا، ما درناش لا ليكتور لانه سور بلاص غينساها. الوغ خصني ندير ليه ديكوباج سيلابيك. صافي دير هاد لاندي خاصني نقطعها ليه باش يفهم كيفاش حتى تشكلت هاد الكلمه، راه ما نزلتش من السما بحال هكا. الوغ لاندي راه هي ال بلس 1 ça donne l'un. دي كنجمع هذيك لان مع دي كتعطيني لاندي. travail ناخذ هذا ليكزامبل حتى هو، عندي تخا بلس فا بلس ي، هاد il على فان ديال لو مو كتقرا ي، تخا فا ي.
الا هو قالها غلطه وانا غير صلحتها ليه راه ما استفدنا والو. نورمالمون خصو هو يقراها، ما عرفش يقراها غادي ديري ليها ديكوباج بحال هكا، غتقطعيها وعاد هو غتخليه يجمعها باش الولد يقدر يتهجى ماشي غير يحفظ من موراك. تخا فا ي فصليها ليه عاد جمعوها اونصومبل، هكا غادي يتعلم الولد يقرا. خصو يفهم علاش هذيك الكلمه تقرات هكاك، اما الا غير صححتيها ليه وصفتيه راه غينساها سور بلاص. هذه بالنسبه للمرحله ديال لا ليكتور باش الولد يولي يقرا. الحاجه اخرى نبغي ناكد عليها هي اشاك فوا خصو يدار غابيل بلي ريغل، يعني راه كاين بزاف ديال لي ريغل. باغ اكزومبل هاد لا ريغل هادي حنا ديجا هضرنا عليها، سي افيك او سا دون سو، سي افيك اي سا دون سي، سي افيك ايغريك سا دون سي. يعني اشاك فوا ديري لي غابيل بهاد الشيء. سي افيك ا سا دون كا، سي افيك او سا دون كو. لا ميم شوز بالنسبه لا lettre G. G avec E ça donne je, G avec I ça donne J, G avec Y ça donne J. À chaque fois ديري له rappel بحال هكا. ou bien عاوتاني تراجعي معاه S entre deux voyelles ça donne Z, deux S entre deux voyelles ça donne S. يعني à chaque fois ديري له rappel بهاد القواعد هادو، وهكا ان شاء الله الوليد غادي يولي يقرا.